Bonjour chers les amis, aujourd'hui غادي نديرو واحد l'examen ديال l'économétrie l'examen de session printemps normal ديال 2020 de Téton. دونك اول حاجه غادي نشير ليها هو داك الفيديو اللي داز ديال الريشيرش اوبيراسيونيل ديك لا كيسيون 7 راه زد كتساوي 36 ماشي ناقص 36 باسكو حنا دينا على حساب ديك لي زيكزامبل اللي كاينه عند بروف في الكور و ميم طون ديك لي زيكزامبل هما اصلا في الاصل فو هادي واحد لانفورماسيون يعني كان قالها البروف لشي طلبه وما بارطاجوهاش. دونك غادي نبدا هاد ليكزام. عندنا الكيسيون الاول. Donc, question l'eau, soit un modèle de régression linéaire simple suivant, y تساوي bêta 0 plus bêta 1 xi plus les erreurs, l'estimateur bêta 1 est égal. غادي نشوفوا الفونكسيون ديال بيتا 1 هي الفونكسيون ديالها معروفه كتساوي هاد لا فونكسيون. دونك هي اللي صحيحه. Ensuite, en considérant le même modèle précédent, l'estimateur bêta 0 نفس الموديل هدايا غادي نشوفوا شنو هي العلاقه ديال بيتا 0 ايضا حتى هي معروفه. دونك هي بيتا 0 كتساوي لنا y بار ناقص بيتا 1 l'estimation ديال بيتا 1 x بار. Ensuite, on a l'énoncé ديال واحد l'exercice, soit un modèle linéaire simple, هذا الموديل ديال linéaire simple, x y كتدلنا على le salaire moyen, le xi كتدلنا على le nombre d'années d'études. On donne par ailleurs les informations suivantes. On a les informations ديال le coefficient كتساوي لنا هاد la valeur ديال rxy. وعندنا l'écartif ديال x كتساوي هاد لا فالور وعندنا l'écartif ديال y كتساوي هاد لا فالور. عندنا n l'échantillon la base d'échantillon هي 13 وعندنا عطاونا يعني حسبوا لنا بيتا 0 شحال كتساوي يعني هذا هو الموديل. بقات لنا بيتا 1 ما حسبوهالناش غنشوفوا شنو هما طالبين منا. دونك عندنا الكيسيون 3. La valeur de bêta 1 est égale يعني غادي نحسبوا بيتا 1. بيتا 1 شنو كتساوي كنعرفوا واحد العلاقه ديال rxy كتساوي لنا بيتا 1 فوا l'écart type de x على l'écart type de y. ها هي شوفوا معايا ها هي هنا. دونك هذه هي العلاقه. عندنا فاش كنحولوا بيتا لجهه اخرى كتساوي لنا بيتا هاد العلاقه هذه ديال بيتا 1. دونك كنعوضوا بالارقام ديال كل حاجه بوحدها وكتساوي لنا بيتا 1 هي 0.72. دونك الجواب اللي صحيح هي بيتا 1 0.72. ensuite la valeur ديال student bilatéral كيفاش غادي نديرو نحسبوه. دونك student bilatéral عندنا هاد student bilatéral ديال بيتا 1 هذا ديال rxy راه كيساوي لنا student ديال بيتا 1. دونك كتساوي غادي نحسبوها بهاد العلاقه هذه كتساوي لنا 10.30. دونك هنايا student هو اللي حسبناه هو 10.30. دونك انتبهوا هاد القضيه هذه راه student ديال l'estimation بيتا 1 كيساوي student ديال الكوفيسيون ديال الكوريلاسيون ديك rxy. ensuite عندنا الكيسيون 5 الكوفيسيون دو ديترميناسيون ايغال يعني r au carré. حنا عندنا r au carré كتساوي rxy au carré يعني غادي نديرو ديك rxy غادي نديرو لا au carré غتساوي لنا هاد لا فالور هادي ساهله بزاف. ensuite la valeur de Fischer. حنا عندنا r au carré عندنا واحد العلاقه ديال فيشر كتساوي r au carré مقسومه على 1 ناقص r au carré على n - 2. دونك فاش كتطبق هاد القاعده كتعوض هاد لو نومبر هذايا هاد العدد هذايا كتعوضو في فيشر كيخرج لك هو 106 هاد العدد. او مثلا كدير حنا عندنا فيشر كيساوي هو student او كاري. دونك كدير غير هادية او كاري
كتساوي لك 106.145. دونك les deux méthodes sont correctes. Ensuite عندنا الكيسيون 7. هذا واحد الكيسيون مشهور ديال l'hypothèse de normalité des erreurs sert à faire les tests de signification. هو B. donc اللي صحيحة هي B. ensuite عندنا هاد l'énoncé ديال l'exercice. عطاونا هذا هو الموديل ديال linéaire simple ومهم مازال ما حسبنا فيه والو. عطاونا هاد لي دوني ديال لا somme x i y i ولا somme ديال y i au carré ولا somme ديال x i au carré x bar y bar و n. دونك شنو مطلوب منا نحسبو بيتا 1. دونك كيفاش غادي نديرو نحسبو بيتا 1؟ عندنا واحد الفونكسيون ديال بيتا 1 ها هي. البيتا 1 كتساوي لنا لا somme ديال x i y i وهادو كاملين عندنا. دونك هذه هي القاعده ديالها، خصك تحفظها هي القاعده هي هادي وكتعوض بالاعداد كتخرج لك هي 0.0589. دونك هي هادي سي هي اللي صحيحه، هي 0.0589. ensuite l'intervalle de confiance. l'intervalle de confiance شنو غادي نديرو؟ حنا l'intervalle de confiance ها هو شنو كيساوينا. دونك l'intervalle de confiance كيساوي هاد العلاقه هادي. حنا ما عندناش هاد بيتا 1، هاد ليكارتيب ديال بيتا 1. ليكارتيب ديال بيتا 1 كيفاش غادي نديرو باش نجبدوه؟ خصنا نشوفو لي تيست دو سينيفيكاسيون. المهم لي تيست خصنا نشوفو ديك لي تيست. عندنا فيشير كيساوي ستودنت او كاري كيساوي هاد العيبه، ولكن حنا ما حاسبينش فيشير، حنا ما عندناش فيشير شحال كيساوي. دونك غادي نحسبو فيشير هو الاول. فيشير شنو كيساوي؟ ها هو فيشير كيساوي ار او كاري على هاد الشيء. دونك حنا مازال ما عندناش ار او كاري، دونك خصنا حتى نحسبو ار او كاري باش نحددو هاد فيشير. ار او كاري ها شنو كتساوي لنا؟ كتساوي هي لا somme ديال اكس اي y اي. المهم ديك هاد البارتي او كاري وكنزيدو عليها هنايا هاد لا somme ديال y اي او كاري موان n فوا y بار او كاري. المهم هادي هي العلاقه ديال الكوفيسيون دو ديتيرميناسيون. غتساوي لنا ملي غادي نحسبوها 0.8454. ensuite غادي نحسبو فيشير، غادي نعوضو بهاد العدد اللي خرج لنا. دونك غادي يخرج لنا هو 27.341. ensuite غنجيو غادي نحددو. ensuite غادي نعوضو. حنا عندنا فيشير كيساوي ستودنت ديال بيتا 1 او كاري، يعني غادي نرجعو هاد بيتا 1 هنايا وفيشير غادي يرجع لبلاصتها وغادي ندخلو عليها الجذر باش نحيدو ديك الاو كاري اللي غتكون عند هادية. دونك كتساوي لنا هي 0.0112644. ديك الساعه كنجيو نعوضو عادي في هاد لا فورمول. واحد المعلومه هنايا، هاد ديال تي الفا سور 2 ديال ان موان 2 حنا ما عطاهناش لو بروف ليكزام. دونك هو كيعطيها غير نساها وراه جا كيقولها لهم في لونفي، جا كيقول لهم ها شحال كتساوي هاد تي ديال الفا سور 2، يعني خصو يعطيها ولا كيعطي الجدول ديال ستودنت. دونك هادي غير نساها، غادي اما يديرها اما غادي يعطينا الطابلو دو ستودنت، اما مهم جميع الاحتمالات، يعني ما يمكنش غتعقل عليها ولا شي حاجه. دونك غادي يساوي لنا هاد ليكارتيب، هاد الانترفال دو كونفيونس غادي يساوي لنا هي هاد العلاقه، هي هاد العدد. غادي نشوفوا الانترفال دو كونفيونس. الانترفال دو كونفيونس ها هو كيساوي لنا هاد العدد، يعني هادي هي اللي صحيحه اللي هي الانترفال دو كونفيونس كيساوي لنا هاد لي نومبر. ensuite الكيسيون 10 فيت اتونسيون. هنايا قالك الكوفيسيون دو كوريلاسيون ديال x et y vaut à moins 0,6 يعني 60%، moins 60%. alors le pourcentage de la variance totale. هنايا بغينا نحسبوا الفاريونس توتال، هنايا بغينا نحسبوا البورسونتاج ديال الفاريونس توتال. اول حاجه الفاريونس كيكون ديما موجب، الفاريونس كيكون موجب، يعني ميمكنش الفاريونس غادي يكون بالمو، نسبه الخطا كتكون موجبه. هادشي اللي سمعت انا، يعني هاد الفاريونس كيكون موجب. دونك عندنا هنايا هاد ار اكس اي. حنايا باش نحددو ديك الكاليتي ديال واحد المشروع ولا واحد الريغريسيون كنحسبو ديك ار ديال الكوفيسيون دو ديتيرميناسيون.
ياك هذيك هو اللي كنحسبوا به الكاليتي والفاريونس راه عندها علاقه بديك الكاليتي يعني نسبه الخطا كنعرفوا ديك من خلاله ديك الكاليتي ديال البروجي ولا ديال هذا الموديل. دونك كنشدو هاد الكوفيسيون دو كوريلاسيون كنرفعوها او كاري يعني هي ار او كاري اللي هي الكوفيسيون دو ديتيرميناسيون كتجينا هي 0.0.36 كتجينا موجبة 0.36. دونك حنا عندنا الفاريونس توتال بغينا نحسبوها حنا عندنا غادي نكملو 100%. شحال بقى لنا من 36 ل 100%؟ دونك 100% ناقص 36% كتجينا 64%. دونك اللي صحيحة هي هاد l'hypothèse C. Ensuite, la question 11, on a un modèle de régression linéaire simple, l'intervalle de confiance bêta 0. هنا غادي نشوفوا البيتا 0 شنو هي العلاقة ديال l'intervalle de confiance. Donc, حنا l'intervalle de confiance ديال بيتا 0 عندنا هاد t كتكون alpha sur 2 ماشي alpha بوحدها. دونك هنايا كتكون عندنا t ديال alpha sur 2 n moins 2 ماشي n moins 1. دونك هذه هي اللي صحيحة هي l'hypothèse C. دونك ساليت هاد ليكزام كنتمنى تكونوا فهمتوا والله يسهل عليكم في ليكزام ديالكم.